بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أخي القارئ الكريم، سلام الله عليك ورحمته وبركاته. وهذا لقاؤنا المتواصل حول القرآن الكريم ومأدبته ومأدبته، ونسأل الله عز وجل أن يكون لقاء متصلا في الدنيا والآخرة. لقاؤنا مع القراءات العشر المتواترة من طريقي الشاطبية والدرة. الآية 67. وجوه القراءات. وإذ وقف حمزة جلي لتحقيق الهمزة وتسهيلها لكسرها بعد الواو الزائدة المفتوحة، وما في ألف موسى جلي، كذا المنفصل والجر الهمز الساكن. وقرأ أبو عمرو بإشكال راء يأمركم وترجع الزهري، فله اختلاف ضم الراء السكون تخفيفا، والاختلاف جمعا بين الحركة أو الضم والإسكان. وقرأ الباقون بالضم الخالص ولا تخفى منه الجمع، وصلتها لورش وكسر خلف بخلف عنه. وعملت تاريخ راء بقرة مع هاء التانيث وقفا بخلف عنه من حروف أكهر، وقعت بعد فتح. وقرأ حفص كلمة هدوى هكذا بضم الزاي وإبدال الهمزة واوا تخفيفا. والباقون سوى حمزة وخلف العاشر بضم الزاي وتحقيق الهمزة على الأصل هدوءا. ولحمزة والعاشر إسكان الزاي مع التحقيق جزءا. ولحمزة وقفا إبدالها واوا زي الهمزة واوا كحفص مع إشكال الزاي هكذا هزوا. والنقل هدى. ولا يخفى النقل والشك على المفصول. الجمع قانون بالقصر والسكون فيوافقه يعقوب، قانون بالصلة مع القصر فيوافقه ابن كثير. أبو جعفر ده الهمز الساكن مع الصلة، قانون توسط مع السكون يوافقه ابن عامر وشعبة، لأن يقرأ هدوءا، قانون يقرأ هدوءا. حفص بالإبدال هدوءا، قانون بالصلة مع التوسط ينفرد. ورش تقليل ألف موسى مع الإشباع وذل الهمز الساكن وصيغة من الجمع، وهزؤا أيضا، والنقل في المفصول أنا كونا. دوري أبي عمرو، دوري هنا له 4 أوجه. كان راء يأمركم واختلاف الضم
مع المد والقصر. نور أبي عمرو التقليل والقصر ووجهي الراء يأمركم. سوسي لأنها بتسكن مع الإسكان إن الله يأمركم. نور أبي عمرو توسط مع وجهي الراء أيضا. حمزة إمالة وإشباع وغزءا وصلا وغزوة وقفا. تختلف على ميم الجمع ونون أن. الكسائي وصل منفصل وغزوة مع الإمالة. عطش العاشر من هزء في الإسكان. اقرأ القانون بالقصر والسكون وهزء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالون بالصلة مع القصر. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. أبو جعفر ابن همز الساكن مع الصلة. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالون توصل السكون. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. حفص هزوة. قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالون صلة التوصل. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. مشرقين وإشباع والنجم الساكن ونفخ أصلا. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. نور أبي عمرو تقليل وقصر وإشكال راء يأمركم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
نور اختلاف ضم الراء. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. خصوص إسكان الراء مع ذل السكن. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. نور النعم وجهي يأمركم مع الفرس. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. حمزة إشباع مع الإمالة وهزءا وصلا. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. سكت خلف على ميم الجمع ونون أن والوقف على هدى. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. كساء إمامة وتوسط وهزؤا. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. خلف عاشر إمالة وتوسط وهزءا لإسكان الزاي. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزءا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. الآية 68. ونور القراءات وقف يعقوب على كلمة هي بهاء السكن يبين لنا ما هي، ولا يخفى ما للكسائي في راء بقرة وقفا وضغط الغنة للخلف عن حمزة في التنوين قبل الواو، ورقق ورش من راء ذكر وصلا بضمها بعد كسر، والجميع لهم وقفا وجهان: التفخيم أخذا بالأصل ولا رفق،
والترقيق لكونها ساكنة بعد كسر، والترقيق أولى لأنه أيسر، ولا عبرة بسكون الكاف بين الباء والراء، كما لا يخفى إبدال الهمز الساكن في ورش والسوسي وأبي جعفر في الحالين وحمزة وقفا. الجمع قالوا يوافقه الجميع سوى ورش والسوسي وحمزة وأبي جعفر ويعقوب. السوسي من إبدال الهمز الساكن تفعلوا ما تومرون معه خلاد وأبو جعفر. ورش ترقيق راء بكر مع الإبدال خلف عن حمزة ترك الغنة. يعقوب من الوقف على ما هي لهاء السكن. اقرأ القانون أولا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. عبد السوسي بالهمز الساكن فافعلوا ما تؤمرون. اقرأ الورش من ترقيق راء بكر مع الإبدال. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. خلف عن حمزة ترك الغنة. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. يعقوب يبقى على ما هي. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. الآية 69. وجوب القراءات. بقرة جلية وقفا الكسائي والهشام وحمزة على كلمة صفراء أوجه القياس الخمس. الجمع قانون يوافقه الجميع سوى ورش وحمزة. ورش إشباع يوافقه حمزة. اقرأ القانون. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. اقرأ الورش. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. الآية 70. وجوب القراءات. وقف يعقوب على ما هي جلي ولا يخفى المنفصل. وأمال ابن الأكوان وحمزة والعاشر ألف شاء. والهشام وحمزة وقفا أوله القياس الثلاثة في الهمز المفتوح حيث لا روم فيه. الجمع قانون بالقصر يوافقه أهل القصر. قانون التوسط يوافقه أهل التوسط سوى ابن الأكوان والعاشر.
ابن ذكوان إمالة ألف شاء معه العاشر. ورش إشباع، حمزة إشباع وإمالة. اقرأ لقانون بالقصر. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. اقرأ لقانون بالتوسط. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. اعطف ابن الأكوان من الإمام وإنا إن شاء الله. وإنا إن شاء الله لمهتدون. اقرأ الورش الإشباع. وإنا إن شاء الله لمهتدون. حمزة إشباع وإمام. وإنا إن شاء الله لمهتدون. قف يعقوب على ما هي. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة شابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. الآية 71. ولو القراءات ما في راء بقرة رقصا للكتائي جليد. ورقص ورش راء تثير بضمها بعد ياء ساكنة. ولا يخفى النقص والشك على الموصول ومال الكتائي من مسلمه وقفا كذا ياء شيه بلا خلاف. الميم من كلمة شمس والياء من كلمة زينب. وقرأ ابن وردان في ورش قالوا لنا جئت بالحق. ولا يخفى إذن هم الساكن جئت بالسوسي وأبي جعفر في الحالين وحمزة وقفا. ولا إذن لورش لأنها نامت كلمة جئ على وزن فل. الجمع قانون يوافقه الجميع سوى ورش والسوسي وحمزة في خلف قلاب وأبي جعفر. السوسي من الأمر الثاني جيفا يوافقه ابن جمال. ابن وردان بالنقص مع الإبدال. حمزة سكت. ورش من دقيق الراء مع النقص والبدل. اقرأ لقانون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. سوسي إبدال همز الساكن. قالوا أنا جئت. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. ابن وردان نقل وأزداد. قالوا لا جئت بالحق
فذبحوها وما كادوا يفعلون. حمزة سكت. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. ورش تطيق الراء تثير مع النقل والبدل. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا لا جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. الآية 72 ونور القراءات. وإذ وقت حمل الجليل ولا تخفى ميم الجمع والجمع همز الساكن للسوسي وأبي جعفر في الحالين فالدارات وحمل وقفا ولا إبدال لورش لأنها لام الكلمة. الجمع قانون سكون يوافقه من يسكن سوى السوسي من إبدال الهمز الساكن فالدارات قانون صلة مع ابن كثير. أبو جعفر صلة مع الإبدال. اقرأ لقانون بالسكون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. السوسي إبدال الهمز الساكن. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. قانون صلة. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. أبو جعفر صلة والدال. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. الآية 73 وجوب القراءات. تقول نضربوه ببعضها هكذا قرأ ابن كثير وصلة الهاء الواو الصلة وصلا. وأمال الأصحاب ألف الموتى وقللها ورش وخلف عنه وأبو عمرو بلا خلاف على وزن فعل ولا تخفى ميم الجمع وصلت ميم ويريكم لورش وفتح خلف لخلف عنه كما لا يخفى البدل. الجمع قانون السكون يوافقه ابن عامر وعاصم ويعقوب. قانون صلة يوافقه أبو جعفر. قانون توسط الصلة ورش تقليل وصلة وإشباع والبدل توسط. أبو عمرو تقليل وسكون وقصر البدل. حمزة إمالة يوافقه الكساء والعاشر. فتح خلف على مين يريد. ابن كثير صلة هاء اضربوه بالواو مع صلة ميم الجمع. اقرأ لقانون بالسكون.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. والمصير على القصر كذلك يحيي الله الموتى. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. قانون توسط السنة. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ورش تقليل وصلة من يريكم بدل ورش كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. أبو عمرو تقليل وسكون وفصل البدل. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. حمزة إمام. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. تكت الخلف. كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ابن كثير صلة هاء اضربوه وصلا. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. الآية 74. وجوه القراءات. لا تخفى ميم الجمع. فقرأ السوسي بإدغام الدال في الذال من بعد ذلك. له هنا أوجه 3. الوجه الأول الإدغام مع التخفيف أو الإخفاء ترك التشديد. والوجه الثاني الروض مع الإخفاء هكذا من بعد ذلك إدغام السكون من بعد ذلك والروض من بعد ذلك ولو الإدغام مع التشديد من بعد ذلك. الوجهان الأول والثاني مقدمان على الثالث. وقرأ قانون أبو عمرو والكسائي وأبو جعفر فهي كالحجارة تكون الهاء في الحالين تخفيفا والباقون بكسرها على الأصل فهي كالحجارة. ومال الكسائي راء الحجارة وقفا مع التانيث بخلف عنه الحروف أكثر بعد فتح وواو قسوة بلا خلاف من كلمة لذودي كما أمرت دائه ياء خشية وقفا بلا خلاف من كلمة زينب كما لا يخفى النقل والشك على الموصول والموصول. وقرأ أبو جعفر بإخفاء النون الساكنة في الخاء مع الغنة من خشية الله ولا يقرأ حمزة وهشام على كلمة الماء لأول القياس 5. وقرأ ابن كثير وما الله بغافل عما يعملون هكذا بياء الغيبة والباقون بتاء الخطاب. الجمع قانون السكون وسكون هاء فهي يوافقه دور أبي عمرو. عصر الكساء من إمالة واو قسوة مع سكون الهاء فهي ورش كسر الهاء والنقر والإشباع ينفرد. هشام من أوجه الماء وقفا. ابن الأكوان تحقيق الهمزة
معه عاصم يعقوب والعاشر. حمزة من الشك والإشباع أرض الماء. السوسي من بعد ذلك فهي كان الهاء. قانون صلة ينفرد. أبو جعفر الإخفاء من خشية الله. ابن كثير كسر الهاء عما يعملون. يقرأ القانون بالسكون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. الكساء من إمالة واو قسوة. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. يقرأ الورش بكسر الهاء والنقص والإشباع. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. هشام من أوجه إهلام من التحقيق وأوجه الماء وقفا. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء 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 وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء. الأكوان من تحقيق الهمزة وقفا. وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. يقرأ الحمزة بالإشباع وأوجه الماء وقفا. النقل الأنهار. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن
منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. سكت خلف على المنصور. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. سوسي إضغام فهي مع الإضغام. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. قانون صلة. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أبو جعفر إخفاء النون الساكنة في الخاء وإن منها لما يهبط وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. ابن كثير كسر الهاء عما يعملون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما يعملون. الله تعالى أعلى وأعلم.